Bonjour tout le monde et bienvenue sur Apprendre facilement le français. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيت في واحد لا سيري جديده اللي متعلقه سورتو كيف ما وعدت الناس نتاع الاولى بكالوريا على انني غادي نوجد لهم واحد لا سيري نتاع المؤلفات الخاصه بالمؤلفات اللي كيدرسوهم الناس تاع اولى بكالوريا واللي بيان سور كيدوزوا فيهم الامتحانات. الور المؤلف اللي كتعرفوه واللي في الغالب كنبداو به دائما هو لا بواط ا ميرفي ديال احمد الصفريوي، هذاك لوتور ماروكان. فملي كنهضر على لا بيوغرافي راني كنقصد بها بطبيعه الحال لا دات اي لو ليو دو نيسونس نتاعو، كنقصد بها لوريجين نتاعو منين هو الاصل، كنقصد بها لي زيكول اللي قرا فيهم يعني المدارس اللي داز منهم، كنقصد حتى المناصب اللي احتلهم في حياته يعني اللي خدم فيهم في حياته، وكنقصد بها بيان سور حتى المنتجات او الانتاجات الادبيه لي برودكسيون ليتيرير اللي خلاهم لنا هذا الكاتب قبل ما يتوفى. خلال هذا التقديم هذا غادي نحاول أن نوضع أفكار باللغة الفرنسية بطبيعة الحال لأنها هي الأساس هنا في ليكرون، وغادي بيان سور غادي نعاود نقراها معكم وغادي نشرحها باللغة العربية باش هكا أو لا حتى بالدارجة المغربية بيان سور باش هكا كل شيء يفهم. لان كاين بعض المرات واخا كنلقاو افكار على لا بيوغرافي نتاع شي كاتب، ولكن ديك الافكار انا ما فهمهاش اصلا، فيها كلمات اللي بالنسبه ليا كتشكل واحد دي زوبستاكل عوائق كتخليني نفهم لو كونتكست نتاع هذه الفكره اللي كتهضر على لا بيوغرافي نتاع واحد لوتور. الو باش ما نطولش بزاف غادي نمشي ديريكتومون ونبدا باول فكره على الكاتب المغربي احمد الصفراوي ديال لا بواط ا ميرفي. Pour la biographie de Ahmed Sfraoui, l'auteur de La Boîte à Merveilles, il est né en 1915 à Fès, de parents d'origine berbère mais très arabisés. Il a étudié à l'école coranique puis à l'école française. Il fréquenta le collège Moulay Idriss à Fès. هنا قالوا لنا بان احمد الصفريوي هذا الكاتب المغربي ولد سنه 1915 في مدينه فاس يعني بالمغرب. ابواه من اصل بربري ولكن يتحدث اللغه العربيه بشكل عادي. درس في المدرسه القرانيه لينتقل الى المدرسه الفرنسيه، ثم بعد ذلك الى المستوى الاعدادي بمولاي ادريس بمدينه فاس دائما. Il commença son parcours comme journaliste à l'Action du Peuple. بمعنى تولى مهمة أو لا أصبح صحفيا بجريدة الجريدة الناطقة باسم الحركة الوطنية آنذاك. Et puis commence son travail comme conservateur du musée Ad-Douha et fondateur après du musée Batha. تولى مهمة قيم على متحف الضحى ليؤسس بعد ذلك متحف بطحة، وهي متاحف معروفة طبعا. Il exerça plusieurs fonctions publiques au ministère de la Culture, de l'Éducation nationale avant d'occuper le poste de directeur au tourisme à Rabat. هنا نفهم أن أحمد الصفراوي تولى العديد من المهام العامة يعني في الميدان العام العمومي بالوزارة، من وزارة الثقافة إلى وزارة التربية الوطنية قبل أن يتولى مهمة مدير في ميدان السياحة بمدينة الرباط. ننتقل إلى المؤلفات الخاصة بهذا الكاتب المغربي أحمد الصفراوي. Je parle des ouvrages. Alors les productions littéraires de Ahmed Sfraoui. Nous avons en 1949 le chapelet d'ambre. Le chapelet d'ambre. La boîte à merveilles en 1954. La maison de servitude en 1973. En 1994
1994, l'auteur obtient le Grand Prix de mérite par le ministère de la Culture. يعني في سنة 1994 هذا الكاتب المغربي أحمد الصفريوي حصل على جائزة من طرف وزارة الثقافة. Ahmed Sfrioui est décédé le mercredi 25 février 2004 à 6 heures du matin à l'âge de 89 ans à Rabat. Et bien sûr, Ahmed Sfrioui est un pilier de la littérature maghrébine d'expression française. Voilà, c'est la fin de ce cours d'aujourd'hui. Cette séance اللي خصصتها la biographie de l'auteur Ahmed Sfrioui تاع La Boîte à Merveilles. إلا كانت عندكم des questions sur le cours d'aujourd'hui تقدروا تبوزيوها في les commentaires. أنا راه جو ريبون كاع les commentaires اللي كنلقاهم في الفيديو. دونك بيان سور حاولت نكون بسيط في لا بريزونطاسيون باش هكذا ناخذوا غير المهم ما نضيعوش الوقت بزاف او ميم طون باش ناخذوا واحد ليدي جينيرال على لا بيوغرافي تاع احمد الصفريوي. لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي تكون متخصصه لي بيرسوناج باش هكا نفهموا كل بيرسوناج بوحدو ونديروا اون بتيت ديسكريبسيون على كل واحد في الشخصيات نتاع لا بواط ا ميرفي على اساس ان شاء الله اننا غادي نخصو من بعد واحد لا سيري حلقات خاصه بلا بواط ا ميرفي سيدير لي شابيتر. ليسونسييل هو اننا نفهموا لو سونس نتاع لو رومان تاعنا لا بواط ا ميرفي وان شاء الله ما يكون عندنا حتى شي ديفيكولتي في ليكزامان ريجيونال. الوغ مورا هادشي هذا جو فو سويت اون اكسيلونت فان جورني. على بروشين.